صنعاء، ظهيرة 18 من ديسمبر عام 2017. إنه الصقيع، إنه أسوأ المواسم التي يمر على شجرة القات. إنني على وشك القيام بأصعب مغامرة يمر بها الشباب اليمني في هذه الأيام. لقد اشتريت هذا القات من الأخ عمرو العزيق ب2000 ريال. إن هذا القات يباع بالجرام، إنه كالذهب، بل أعظم من ذلك. لقد خارجني الأخ عمرو بهذه التخزينات. إذن كانت هذه هي عملية شراء هذه الفاتنة التي أصبحت أكثر فتنة وجمالا في فصل الشتاء. إنها المغامرة الأصعب التي يمر بها الشباب اليمني كافة في كل يوم من أيام الشتاء القارس. إنه الموسم الأصعب الذي يمر به الشباب. لقد تدمرت مزارع القات، ومعه تدمرت كافة آمال الشباب اليمني. لقد حاولنا العثور على أحد الموالع لسؤاله عن كيفية مرور هذه الأيام وكيفية مواجهة الرازم في هذا الشتاء القارس، لكننا لم نجد أي منهم. لقد ظننا أنهم قد انقرضوا. تبين لنا الأمر فيما بعد بأنهم مرتصون في السائلة، والبعض الآخر منهم يتواجد حاليا في سمسرة وردة. يا له من شتاء قارس، ويا لها من أيام عصيبة. انظروا إلى هذه الفاتنة. لم يعد بوسعنا في نهاية هذا الفيديو إلا أن نتمنى لكم تخزينة ممتعة. إلى اللقاء.